شوفوا سارة غارت مني، قام جابت نفس ال shoes تبعي. ليه بتقلديني؟ أنا كثير متحمس إنك جاي على خطوبتي. بالله شو؟ تعي إذا بدك. ثواني بكون عندكم. والله جد جاي؟ حبيبي خطبتي هاي. خلص صح نسيت. دغري هيك بده يقلعني من الخطبة. That's so annoying منك صراحة تحكي هيك. Really؟